بسم الله والسلام عليكم ومرحبا بكم في قناة لبنى كوتيديان. اليوم ان شاء الله حبيت نعطيكم بعض المعلومات الاضافيه على آلة غسل الاواني. درت انايا لافيسيل تاعي تغسلت تري بيان. انا توجور لو بروغرام اللي نديرو جينيرالمون يعني ندير 65. دوكا حبيت نهضر لكم على واحد لو ديتاي كيما راكم تشوفوا معايا هنا. هذه بون انا نحيت هي في دي تروك هنا انا من نشعلهاش وهي يعني نص فارغه توجور. دوكا كاع راهم يشعلوا. قلت لكم جي في ان بتي تيست نوري لكم هادوما ما مسيتهمش كاع. شوفوا كيفاش خرجوا لي. شوفوا ما تغسلوش مليح باسكو ما عاونتهمش. راك تشوفوا هذا لا ميم شوز. شفتوا ما تغسليش مليح باسكو خليت عليه هذيك القشره. يفالي اونلفي شويه باش نعاونها لا ماشين. ينتقدوا لا فيديو اللي درتها على لا ماشين قالوا لي بلي يفو با توشي تحطيهم كيما راهم. انا وريت لكم لو تيست كو جي في. اني جوزت هذيك لا لوش مع لا سباتول جوزتها ديريكتومون جي با توشي افيك لو. شوفوا الريزولتا اللي خرجت لي مالغري جي يوتيليزي هاد لو برودوي. الي توب هاد لو برودوي. دونك قلت لكم يفوك تنحوا شويه حاشاكم هذوك لي غيست تاع الماكله باش لا ماشين تكمل الخدمه ديالها. حبيت نروح لان اوتر ديتاي. باغ اكزومبل انا دوكا كيما راكم تشوفوا هادوما لي لام هادوما فيهم شويه الماء. كاين دي فوا ميم لا فيسيل كيكون فيها العمق كيما هذا الشوب هذا عنده عمق. دونك شوفوا الماء اللي يبقى فيه. هاد الماء الغيسك يطيح لتحت على لا فيسيل اللي مغسوله وناشفه لتحت. دونك نحو لا فيسيل اللي راهي مغسوله لتحت وراهي ناشفه من بعد باش ندوزو الكومبارتيمون سوبيريور يعني حتى نكملوا لتحت باش نطلعوا الفوق. نحو هاد لي شوب سورتو قلت لكم ها شوف الماء تاعو. دونك هادوما انا بعد نحيه بيان سور جو في الفيرسي نحي هذاك الماء اللي راهو الفوق. حبيت نحكي لكم على ان اوتر ديتاي. toujours revenons لهاد لا بواط هاديه تاع لو كومبارتيمون تاع لو سافون. قبل ما نلونسي لا ماشين كيسكو جو في جو برون دو بابي ولا ان شيفون يكون سيك نمسح لو كومبارتيمون هذا. il est très important هاد لو ديتاي. قبل ما نمشي الماشينه قلنا واش نديرو نمسحو لو كومبارتيمون. هذه الخطوه الاولى. الخطوه الثانيه يدي تكون ناشفه باش ناخد لا تابلت. جو برون ما تابلت جو لا مي هنا نديرها في بلاصتها نغلق عليها. دوكا زوج خطوات نحترموهم. نشفو لو كومبارتيمون تاع لا تابلت. يدنا تكون ناشفه كي نرفدو لا تابلت. الحاجه الثالثه يفو كو لا فيسيل اللي نحطها هنا ال بلوك با هاد لا بواط باسكو ايماجينون انا حطيت طبسي طويله هنا ولا حطيت اون مارميت طويله اوتوماتيكمون ولا اني نغلق ولا جات من نيفو تاع هادي اوتوماتيكمون الفا بلوكي لا بورت هكذا. دوك اوتوماتيكمون كونت الفا بلوكي لا بورت الفا بلوكي لا تابلت ولو سيكل دو لافاج تاعنا حتى يخلص هو بالما برك. هاد الصافون يقعد كونداني لداخل. كاين بزاف اللي قالوا لي بلي لا تابلت بلوكا ما تخرجش. أنا متأكدة بلي أنه السبب الرئيسي اللي خلى لا طابلت تاعكم تبلوكا هنايا هو يا ان اوبستاك تما كاين حاجز اللي يمنع فتح هذا الباب. دونك نتوما فيريفيو كل ما تحطوا حاجه هنايا يعني الجهه تاع الصافون ما تكونش عاليه وما تبلوكيش لو باساج. كاين بزاف اللي كتبوا لي تعليقات قالوا لي كي تبلوكا لهم بزاف الباب ولاو يخافوا. دونك سكيفي يحكموا لا طابلت الى جات ديريكتومون يرموها لداخل. نقول لهم هذا اللي دار الماشينه الي انتيليجون كوميم بيسكي لا في اون بواط على بالو وقتاش تفتح على بالو كيفاش تفتح. سي با ان ديفو دو فابريكاسيون ولا الغلطه راهي فينا حنايا يعني حنا لي يوتيليزاتور الغلطه راهي فينا. دونك يفو فيريفي يفو ليبيري لو باساج تاع لو كوفركل هذا مكان. وثاني كي ترمي هاد لا طابلت ترميها هكذا. على بالكم دوكا لو كان لونسي لو سيكل دو لافاج هاد الباب هادي لا بورتيير هاديه ما تفتحش مع الاول حتى كي ترمي الماء الماشينه تشل لي زاسيات تنحي لهم كاع هذوك لي ريزيدو باش تفتح هذا وال دوموند لو سافون تفتح هذا وتليبيريه وتخدم بلو سافون. دونك كونط اون فا جوتي سا في الديبي هدايا ما راحش تستفاد منه الماشينه راح يروح مع الماء تاع الشلال.
انا في لي ديبي اون 2010 كي شريت لا ماشين، سي فري كو صرات لي تبلوكات لي لا طابليت ما خرجتش، بصح انا ما خديتش لا طابليت ورميتها. انا جي ريفليشي، خممت مليح، قلت كيس كي نفا با كيس كي نفا با. افيك لو طون خممت باش خرج بالنتائج اللي قلت لكم عليها. دونك انا بالتجربه باش فقت باللي هذه تبلوكيها حاجه اللي تكون عاليه هنايا، مي سينو هاد لو كومبارتيمون جامي ما يتبلوكا. واحد الاخت قالت لي باللي السلل تاعها يتصداو لهاد الحدايد هادو، نقول لها اكيد باللي لا ماشين تاعك ماشي بون كاليتي. كيما راك تشوفي معايا هاديه شريتها اون 2010 لاباس عليها والحمد لله. دونك تو ريفيان على كاليتي، هادي بون كاليتي ما صرا لها والو. دونك هاديه لا مارك اللي عندي انا سامسونج، شريتها مع الاوائل والحمد لله ما عندي حتى مشكل معاها. دوكا راني راح ندير ان اوتر لافاج. هاني مسحتها كامل. هاي لا طابلت راني درتها، راني غلقت عليها. هنا بعد ما غلقتها دوك نفيريفي عندي هذاك لو ريسيبيون، ندير هكذا بوبري نشوف اسكو هذاك لو ريسيبيون يل ديرونج هذيك الباب، شتو بلي راهو بعيد. دوك نغلقها. انا جامي ما رميت لا طابلت لداخل، توجور نخدم هكذا نفيريفي برك ولا كاش حاجه تكالي هذا الباب سيتو، مي سينو تفتح وحدها. دوك هكذا راح نغلقها وندير ان اوتر لافاج. نشعل هذه، من بعد نشعل هذه. انا لا بلوبار دو طون نديرها 65 دوغري. راهي تطلب لي هنا لو سال يعني الملح، وتطلب لي ليكيد غانساج يعني السائل هذاك تاع التلميع. انا ما نزيد لهاش باسكو استعملت هاد لي طابلات تو طون. هاد لا طابلات فيها 3 طبقات، كل طبقه عندها المهام ديالها. وشنو كاين بعض الحالات وين مالغري نديرو هاد لي طابلات بصح لازم نزيدو الملح، من بعد نفهمكم ان شاء الله. كما قلت لكم من قبل هذيك لا طابلت دوكا مازال ما تلقتهاش الماشينه. شوفوا اون فا فيغ ان ايسي. اشفاو هنايا كاين 99 دقيقه مازالها. نحبس لا ماشينه دوك نفتحها. شوفوا الماشينه راهي تشلل في لافيسال. ها هي لو صابون تاعي مازالو لداخل، سكيفي كو لا ماشين ما تسحقش لو صابون دوكا، راهي تشللهم لي. ايماجين لو كان رميتها لداخل يروح يدوب لي الصابون هذا، يدوب لي في الماء تاع التشلال. دونك ناكد لكم باللي كي ترموا لا طابلت لداخل راهي تروح وتدوب في الماء تاع التشلال. دونك الماشينه ما تسحقش دوكا الصابون، تشلل قبل التشليله الاولى الموعن تاعها، تنحي لها هذوك لي سالتي كاع لي لاصقين باش دوموندي لو صابون. دوك نعاود نشعل الماشينه ديالي. ها هي نعاود نغولونسيها وين كانت، تعاود تغولونسي 99 دقيقه. دوك شويه هكذا تعاود تغوديماري. راكو سمعتوها، هاي دوكا دارت لو غوديماراج تاعها باش تكمل لو سيكل دو لافاج تاعها.